السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، محبي ومتابعي قناة أفكار تحت الصندوق. وحلقة النهاردة هنتكلم عن ازاي ارتب الكابلات بتاعة النت. ازاي الترتيب بتاعها الصحيح اللي يديني سرعة عالية للنت. نشيل العازل اللي بيبقى على الكابل. لو جينا هنا بصينا هنا، انا عندي 8 اسلاك في الداخل، بفردهم. طيب الترتيب الصحيح بتاعهم اللي يديني السرعة بيبقى برتقاني فاتح، جنب منه برتقاني، جنبه الاخضر الفاتح، بعد كده الازرق الفاتح، بعد كده الاخضر، بعد كده البني الفاتح، بعد كده بني. تعالى بقى نرتبهم. ده الترتيب بتاعهم: برتقاني فاتح، برتقاني، اخضر فاتح، ازرق، ازرق فاتح، اخضر، بني فاتح، بني. بركبهم في الارجيل بتاعي. و ده يبقى الترتيب الصحيح للاسلاك النت. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.